السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ صحتكم إن شاء الله، يا رب تكونوا بخير. فيديو جديد الفيديو اليوم. My name is Hassan. I am from Syria. I am 22 years old. I live now in Lebanon. I go to Lebanon 7 or 8 years ago. جيت لهون أنا ما كنا نعرف شيء عن لبنان، كنا نفكر إنه لبنان حلم الناس اللي بيروحوا للبنان، وبهذاك الوقت صح يعني كانت لبنان حلوة كتير. بس اجينا على لبنان، لما اجينا على لبنان تغيرت الحياة كلها. ما ضل في دراسة، كنا عايشين بسوريا، كان عندي بضيعة، عايشين بضيعة صغيرة بإدلب. استمتع أنا وأصحابي يعني بهي الضيعة. لما كان عمري 10 سنين يعني بحلم إنه يكون لمجرد يكون أستاذ، وأحيانا بعدها صارت أحلم إنه يكون محامي. كنت أحلم إنه يكون لاعب كرة قدم، كل يوم بغير حلم، يكسر عنده هدف جديد. عمري تقريبا 13-14 سنة هيك. كنت أروح وأجي على المدرسة طبيعي جدا. كان أبي يروح يشتغل، يغيب عنا لفترات طويلة ويجي لعنا. كانت أمي الموجودة بالبيت، كانت الحياة حلوة كتير، بالأخص مع الأقارب، مع الأخوة، مع الجيران، مع الكل، فبتكون سعيد. صارت تقريبا بال2012 بلشت بداية الأحداث عنا بإدلب، فقرر أبي إنه يطلعنا برا إدلب لأنه عرف رح يكون الوضع سيء جدا. صارت الحرب، لما صارت الحرب كانت أنا صف رابع ناجح على الخامس، فطلعنا من إدلب وتوجهنا نحو لبنان. فلما وصلنا على لبنان فلازم العيلة كلها تشتغل حتى فيك تعيش هون، فبلشنا شغل كلياتنا ونحن صغار. حتى أخي صغير عمره تقريبا إبراهيم عمره تقريبا كان عمره حوالي 7 سنين أو 8 سنين، كمان كان يشتغل معنا. يعني تطلع الصبح، تفيق العائلة تكون فايقة الصبح، تروح على الشغل. حسب، في ناس بترجع على البيت الساعة 12 الظهر، في ناس ترجع 4، في ناس ترجع العشية. أنا من الناس اللي كنت أرجع عشية لأن كان شغلي طويل جدا. عايشين الحمد لله، كانت يعني حتى هون بالوين كنا عايشين مبسوطين، ونحن عم نشتغل ما عنا أي مشكلة. بالأرض أحيانا بشتغل برعاية الأغنام. بعدين مرت فترة بلشت أشتغل بالبناء، يعني متعددة.
يعني حياتك في مخيم كل يوم؟ كل يوم عبارة هي انه في الصبح الساعة 7 صباحا بروح على الشغل، بيجي تقريبا شي 4 أو 5. وصلت على البيت باكل وبشرب مع أهلي، بقعد شوي بالبيت، أو بطلع مع أصحابي بالمخيم أو رفقاتي اللي برا المخيم بيجوا، فبنطلع نتسلى على الطريق. خلصنا يكون في عندنا أحيانا لعبة فوتبول دائما، يعني أغلب الأيام بيكون عندنا فوتبول، لعبة فوتبول. مع بعض أشخاص من لبنان أو أكيد في أشخاص من لبنان، أشخاص من فلسطين، أشخاص من سوريا، يعني حتى في ناس من العراق، وفي كمان أحيانا بيجوا ناس من أمريكا بيلعبوا. كل لك يوم او يومين يجي فريق شكل من مطرح معين، نفسنا نلعب مع بعض وتنافس مين اللي يربح ومين اللي يربح، وبنفوت بنلعب لعبات. فاكثر اشي انه بيخليني مبسوط هو هون بلبنان هو لعبة الفوتبول. الله عليك، الله عليك يا واحد. هلا عندي قناة يوتيوب انا، او عملت قناة هاي لاني بحب كرة القدم. عملت قناة يوتيوب لحتى اعمل رياكشن عن فيديوهات ريال مدريد، برشلونة، مانشستر سيتي، ميسي، كريستيانو، فالتنافسية، الجمال. لا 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 لا، ميسي يقول لي يبلع والانجلي يقول لي ابشر اليوم التعادل راح تاخذونه، راح تاخذون فوز كمان. وعند حتى اصحابي شجعوني انه اعمل هاي الفكره، واحيانا طلعوا معي بالفيديوهات صاروا يصوروا معي. فكمان هي لحبي انه اني بحب كره القدم عملت هذا الاشي، او كنت انه بتمنى انه بتلقى نجاح اكبر واكبر واكبر، بس ان شاء الله مع الوقت بتنجح هاي الفكره. شباب اليوم نحن نازلين على الشارع، عندنا تحدي صغير هيك نعمله مع الناس علم فلسطين. هيدا علم مين؟ فلسطين. قلت لك بعطيك $100 وبتحرقوا هيدا العلم. اكيد لا. ليش؟ عشنا بيناتهم نحن والله وعشنا هلا عايشين نحن، بقلنا سوريين نحن، عايشين نفس ما عاشوا هن. انا كنت قاعد فدق لي محمد صاحبي فقال لي انه انت انه كتير جريء على الكاميرا، فعملنا طبعا قناه جديده ثانيه اسم القناه نيو سكتش. فصرنا نروح نسال الناس بالشارع. شو تعني لك امك؟ أمي اي امك انت. تعني لي كل شيء. أمي يعني حبيبة قلبي وعيوني وعمري كله. طيب شو بدك توجه كلمة للصداقة بشكل عام والصديق بالذات؟ الصديق الوفي مقاتهم، الصديق الوفي نعمة من الله. كثير ناس كانوا مبسوطين وتفاعلوا، فهذا الاشي انه كمان الحمد لله انه لما استلمنا القناه كان فيها تقريبا شيء واحد، فخلال شهر او شهر ونص صارت في 32,000 كثير مشتركين بخلال واحد شهر. طيب شو توجه كلمة للناس برمضان؟ بوجه كلمة للناس برمضان، سامحوا بعض، سامحوا بعض، حبوا بعض. يا ابو الليث ولك بلوي. كانت الفكرة إنه بنعطي تحدي. هذا وهذا ان شاء الله ينعاد على جميع الامهات يا رب الخير يا رب. كان عندي صديق موجود هون، فكانت سفرته على كندا، فسافر هو على كندا. كنت زعلان كتير عليه، انه فكرة انه انا اتعلم انجليزي لحتى فيني الحق صاحبي بالمستقبل. بالمركز اللي كنت ادرس فيه لغة انجليزية تقريبا شي 3 سنين، بس مو بشكل دائم، بشكل يوم بالاسبوع او يومين. كمان وقفنا مدة شي اقل من سنة بشوي كرمال كوفيد 19 فيروس كورونا، وقفونا. نسيت شوي من اللغة ورجع هلا عم نبلش من جديد لحتى نسترجع اللي درسناه، بس ان شاء الله يكون كل الامور منيح. بالمركز اللي كنت ادرس صارت في دورات تانية مطار انت، فانا اخترت انه تكون كهرباء. كانت فكرتي اتعلم كهرباء لحتى في كتير مخيمات هون عم تصير فيها حرائق بسبب الكهرباء.
خلال شهر تعلمت الكهرباء وصرت أروح مع الجروب تبعنا للمخيمات ونصلح الكهرباء. فكنت أول شهر كنت أنا معنا واحد هو معنا مستلم إنه اعمل كذا اعمل كذا، صار يسلموني أنا بروح كذا مخيم، فأنا يحطوني بمخيم مع جروب، أنا بستلم الجروب وبعلمهم إنه شو بيمدوا هون شو بيشغلوا، صرت بعرف كل هاي الشغلات. وين عبد الله شوي؟ فكل يوم راح تكون بمخيم، بيكون بخيمة شكل نعملها ننجز، بيستلموا 2 أو 3 بالفريق. هي مدة الجروب بيكون 4 شهور أو 5 شهور، فبالفترة هاي أنجزنا يمكن 5 مخيمات اللي كنت أنا مستلمهم معهم، والحمد لله ما كان عندنا ولا غلطة. يا سكوت. كل شيء تمام في سوريا، انت بدي ارجع سوريا هلا انا اذا يكون في كل شيء بسوريا تمام ما فيني ارجع، لانه انا مطلوب انه لازم اروح اخدم جيش او عسكريه، ممكن سنه 2 او سنتين او 3، فهذا يروح من عمري انا هذا المجال كلياته، او ممكن اتاذى بسوريا او شيء، فما بدي ارجع لسوريا. بدي اول شيء عندي حلم انه اطلع مرات لبنان. ليش؟ لانه ما فيني انفذ حلمي هون، يكون عندي بيت، يكون عندي روح على المدرسة أتعلم، كفي علمي أتعلم. هون ما فيني أتعلم ولا كفي دراستي. بدر شو؟ What do you want to study? What do you want to become? Lawyer. Lawyer. Yeah, because a lot of people like in Syria, like and here live in Lebanon, don't find one man like talking for him. فيني أحقق كل أحلامي، طبعا عندي أكثر من حلم، ما فيني أوقف على حلم واحد. دائما أنا بحط لحالي كتير أهداف وكتير أحلام، لأنه بحس إنه حلم واحد ولا إشي، بيتحقق حلم واحد بس. كتير أحلام لحتى واحد بيحققون كلياتهم. فهون بلبنان العيشة ما بتسمح لك إنه تحقق هاي الأحلام. هون المواطن اللبناني ما عم في يعمل شيء، كيف أنا سوري لاجئ هون فما فيني أعمل إشي. فحلمي الأول هلا إنه أطلع سافر. يعني ممكن تسافر كل عيلة هون. اكيد هلا اذا سافرت انا ورحت ومشي حالي لحالي راح يكونوا زعلانين هنا بالبدايه، بس بنفس الوقت فرحانين انه في حدا طلع من العيله راح يامن مستقبله هو بالاخص، وبعدين ممكن يساعد هاي العيله اللي موجوده هون. يعني انا اذا رحت سافرت اكيد لازم اساعد هاي العيله اللي موجوده هون، مشان هيك راح تكون العيله فرحانه لإلي وفرحانه لحالها، وزعلان انه ما راح تشوفني يمكن سنه او سنتين او 3 أو 4 سنين، بس اكيد بعد راح نشوف بعض. And do you have hope? اكيد دائما عندي شعور انه كل يوم بكره افضل راح يكون او احسن، او مش شعور بتحط براسه واحد او بفكره انه بكره راح يكون احسن، لانه اذا تقول بحالك انت بكره سيء اكيد راح يجي بكره سيء، بس لما تكون تقول بكره راح يجي احسن وتشتغل لحتى يكون بكره احسن راح يكون بكره احسن لك وللي غيرك. And do you have a message for شباب like you? رسالتي هي دائما ما اول اشي قدام عيلتك لا تكون انك تبين انك انت واحد زعلان. دائما خليك انك انت قوي، عم تشتغل، عم تقدم، خليك فرحان، لانه اذا شفت انت كنت زعلان واهلك شافوك زعلان راح يكونوا اهلك زعلانين معك انت كمان. فانت لازم تكون مصدر الفرحه لهي العيله، المصدر الفرحه لتكون الصغار اللي موجودين بالعيله. تشتغل، تحاول تعمل اي شيء، دائما تحاول، يعني لا تيأس، دائما حاول. يعني ما راح تكون عندك اوضاع اصعب من اوضاعي انا، يعني مرينا بحرب، مرينا بظروف صعبة، بجوع، بعطش، ما كنا زعلانين، بالعكس كنا عم نحاول حتى نغير، وكل ما حالنا عم نغير الافضل الحمد لله. يعني فما راح لا تكون انسان ضعيف، حاول دائما خليك قوي، فاكيد راح فيك تغير شيء.
بسلامة والله يوفقك والله يحفظك.